في لونطري ولا في الدخله ديال كاع لي زابارتمون ديالنا تلقاو لو غران صالون. دونك لو صالون كيف ما تشوفوا كله تيكون ضاوي، تيكونوا فيه شراجم كبار. في لي صالون كاملين تتكون عندنا نفس لا فينيسيون، سيتادير لانستالاسيون ديال لو بورتيلي اي بي تي في ريلي على بارابول كوليكتيف جوي جوج ديال الصالون. تتكون عندنا اون شوميني فونكسيونيل في لي صالون كاملين مصايبه بلو ماربر او بلو بوا بروميير شوا. بالنسبه للحيوط تنديروا هاد الصباغه نفسها اللي هي الخيال، وفي الارض تنديروا لا ميم كاليتي ديال لو ماربر اللي هو لو فولوبيليس. Les cuisines de tous les appartements تكونوا en longueur livrées ب 3 pièces, la plaque de cuisson, la haute ou الفران. تنديروا لكم لا بريانستالاسيون ديال الماكينه ديال التصبان ديال لو لافيسيل وديال الثلاجه وديال لو ميكرووند. tous les appartements ديالنا فيهم على الاقل ان دريسينغ. الدريسينغ تيكونوا du bois de qualité avec une moitié étagère ou une moitié penderie et des tiroirs à pour vous aider à mieux organiser votre quotidien. Pour les appartements ديالنا كاملين فيهم la domotique qui est une technique qui vous permet d'avoir la smart home. Donc تقدروا تحكموا presque بزاف ديال les engins électriques via votre téléphone. Il suffit d'avoir le wifi chez vous et votre téléphone connecté. Les stores électriques, la porte centrale, la climatisation, le chauffe-eau, détecteur de gaz et de fumée, etc. اذا هذه لا بروميير شامبر او لا البيت ديال الدراري ولا ديال نتا على حسب الاستعمال ديالكم ليه. بالنسبه لي شامبر كاملين تيكون فيهم ان بلاكار. لو بلاكار تيكون فيه اون موتي ايتاجير اون موتي باندري. بيان سور لي شامبر تيستافدوا من لا كليماتيزاسيون سنتراليزي كما سبق وقلنا انها تتوفر في كاع لي بيس ديال لابارتمون، او تيكون فيها لانستالاسيون ديال لو بورتيلي اي بي تي في ريليي على بارابول سنترال. Les appartements ديالنا كاملين سواء كانوا 2 pièces plus salon او 3 pièces plus salon كيتوفروا على une suite parentale. في قلب لا suite parentale كاينه une deuxième salle de bain فيها نفس التجهيزات ديال la première salle de bain, WC, bidet, cabine de douche italienne, etc. في كاع لي suite parentale يا اما تلقاو un dressing او لا 2 grands placards ou ensuite la pièce donc اللي كيكون فيها bien sûr la climatisation centralisée اللي هضرنا عليها في الاول, و تيكون فيها l'installation du portail IPTV. كاع لي زابارتمون اللي في البروجي ديالنا تيكون عندهم اون غراند تيراس اميناجابل كيف ما تشوفوا على هذا الشكل, ولاكسي تيكون من كاع لي شامبر ديال لابارتمون, لا كوزين, لو صالون, لا سويت بارونتال, لا شامبر دونفون ou d'amis, etc.